الشباب، اتمنى منكم ان تشتركون في القناة اذا كنتم جدد. ربما المغاربة واخواننا المغاربة والتونسيون والليبيون ربما يفهمون اللهجة الجزائرية، لكن اذا كنت من بلد اخر فعل الترجمة وشاهد الفيديو من الاول، لانني عملت ترجمة للفيديو. والمهم يا اخوان، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد مبارك للجميع. اذا كنتم تحبون سي جي تضحكون. واش الزين ورا numéro téléphone الانستا؟ dégueulasse. معليش، انت ما تحبوش الرجال. يحبوك تموت صاحبي. استغفر الله. سويت ايش كاين سويت؟ اروح للدار ازرب، يمك ميتة وانت قاعد لي في الخارج. ازرب يا الحمار، ازرب ازرب. راني جاي، ما زيدش الحمار. oh la police، واش كاين؟ اخرج يا الحمار، اخرج اخرج يا الحلاب، اخرج اخرج يا الكلب، اخرج. تهضر مع نسا؟ اخرج اخرج. لا لا، هي قول كاع تقولوا لي حمار كاع كاع. يا حمار صح صح لي وما تدنحش. كنت تحلب بيه الكلب، فقنالك فقنالك. لا لا، انتم عنصريين، انتم عنصريين. لو كان لقيتوا واحد normal واش كنت ندير؟ يسكت علينا تا. فمك انت عبرك بالله فمك. ايه، دراهم دراهم يا عبد الكلب، دراهم، اغزر اغزر. الجنازة تاع يما يا الحمار. راني في الصح ولا راني في المنام؟ العيد الكبير، العيد الكبير. والله لو كان غير شي يسلك كبش، والله لو كان غير شي يسلك كبش. بصح ماتت. العيد الكبير تموتي؟ لا لا، العيد الكبير يا ربي يا ربي، ديما نتفكرك ندير بكيا. نقعد في الكرسي باش نخمم مليح. العيد الكبير متي، العيد الكبير. ربي واش راك دير؟ لا، واش راك دير إيه. لا لا لا، سي جي سي جي انا. اوه سي جي الحلاب، قالوا لي راك تحلاب. ايه يا عبد الكلب، يا عبد الفايع. خليك، ماشي مليح بزاف تحلاب، بصح انا نصحك، بصح انا ماشي مليح بزاف. واش راك دير؟ لا اي اي، والله انا نديك بلاصة نعلمك بزاف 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 تحب، parce que انت حمار في التحلاب. ايه، راك شايف؟ ايه ايه، خطينا والله خطينا. ايه، يماك ميتة. ايه، راهي نروح الجنازة تاع سويت، من بعد موراها نديك نعلمك تحلاب. اي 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 اي، انت صديق السوء، اسكت علينا. المهم هيا خلينا ندو. المهم يا سيدي، كفارك والله الحمد لله يا خويا. المهم يا سيدي، ركب في الطوموبيل. سيدي، قالوا لي بلي انت حمار. ايه، خطيك من سارة. سيدي، خوك راه مقلق، عرف كيف راك تهضر معاه. المهم سي جاي، كيف راك؟ راك مليح؟ والله لاباس على سلامتك. الحمد لله اختي، والله الحمد لله. يعني وجهك صحيح جاي لهنا وتهضر؟ وجهك صحيح، وجهك صحيح يا الحمار، يماك ميتة وانت قاعد في الخارج. سي جاي يا الحلاب، يا الحلاب، قولوا باللي واش راهو يقول؟ انت ماشي راجل، يمك ميتة وانت قاعد لي يا الحمار. مزقة انتم. وراك رايحة؟ داونا خراكة كاس كاع. رايحة وين وين وين؟ اسكت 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 اسكت. تعلمتي ترفدي صوتك على اخوك؟ ها؟ ايه خلاص، خلينا سويت tranquille. اسكت انت، بسبتك راهي تصرا هذا.